اهلا اهلا وسهلا ومرحبا باحلى واغلى واعز متتبعات الكبيدات ديالي. واخيرا غادي تشوفوا الابتسامة البنات رجعت على الوجه. حنان حمدتك وشكرتك يا ربي. كيف ما شفتوا معنا في الفيديو الاخراني ديال يوم السفر قطعنا معكم في اللحظة اللي دخلت، ولكن عاد بدا النهار بطبيعة الحال. شنو عملنا وكيف جلست؟ اجي عبد الرحمن بعدك قول لهم ها واحد السلام عليكم. السلام عليكم، كيف لاباس؟ لا بس الحمد لله. دابا عيبداو يتسانسوا معايا ولاد اختي. هذا السي عبد الرحمن، هذا الزوينات ديالي توحشته. الحبايب ديالي، كيف ما قلت لكم مين عم بدا لكم normalement حنايا كنت ناوية عنجي عادة يعملوا opération، صدقوا الناس ما علموني. سميه اختي، ما حشمتي ما عراقيتي ما قلتيشي هاد السيدة يبقى فيها الحال. اختي حنا ما حرفتناش نقولوها لك، ولكن ما بغيناش نخلعوك جوج في دقه وحده ما صالحينش. وتينا مع راجلك وغنزيدو نقولوا لك ماماك، ايوا فيها نصفيوها. ولهذا قلنا حتى دوز راجلك وديك الثانيتك يرحم سيدي ربي. ولا واش حسن هيدا ولا ماشي هيدا؟ والحقيقة هذا الله واحد الحملة البنات اللي زولوا عليا ما نعاود لكم شي. الله يحفظهم جزاهم الله كل خير. اختي سميه ومريم البنات ما شاء الله تبارك الرحمن. كما كنتو كتقولوا لي مع الاخت مديحه، مراة بألف رجل، قسما بالله الا تبارك الله عليك اختي. الله يبارك فيك اختي، ويوقف لكم مع وليداتك يخليك صحتك اختي، مولا دارك. يخلي لك ربي مولا دارك ويعطيك ربي الصحة باش تكون مولا دارك وبالوالده وكل شيء ان شاء الله يا ربي. ودابا حنا غنبقاو نعملوا اختي الصواب من بعضياتنا. الصواب اختي توحشتم كاملين. ومن بعد عاد يقدروا يبانوا دابا حشمانين كيضحكوا فرحانين. حتى انا واحد الفرحة البنات، ربي هو اللي شاهد. Opération ديال الوالدة البنات جازت بخير وعلى خير الحمد لله. غير هو انا ما كنتش وضحت لكم في اخر الفيديو، قلت لكم opération، بزاف البنات سولوني ديالاش opération. واحد الخلعة واحد التخوف اللي كان عندنا لو ما كانتش عملت هذا الدمار اللي هو العرق اصطناعي. الطبيب قال لها غادي نقطعوا لك البنات، غيقطعوا الوالدة البنان، وملي غادي يتقطعوا البنان الله يحفظ ما عتبقاش في البنان، ولا ما كانش عاوتاك ديك الدايت وما كانش السكري مقاد يقدروا ماشيين هما يقطعوا. الله يحفظ يا ربي تسترنا دنيا قبل الاخرة. ولهذا العملية جازت بخير، عملوا لها العرق اصطناعي. حمدتك وشكرتك يا ربي. حنايا مع الاخت ديالي ما بغاتش تسرد لنا، قالت لك لا والو عتبقاو معايا هذا الاسبوع، بعدك هذا الاسبوع هانتوما معايا. اش غنقول لكم، كنت صورت قبل في الفيديوهات الاولى البنات القدامات عاقلين قالوا لي الفيلا ديال اختك البنات هذه ماشي فيلا، حيت غنوريكم هنايا نتوما غتشوفوا معايا. المهم باش تعرفوا هذا الاسبوع كيفاش غندوزو. سميه مرة اخرى اللي كنت صورت عندك بنات كتسحاب لهم الفيلا، قالوا لي الفيلا ديال اختك زوينة شوفوا ليا البنات هربت بنت اختي كتسحاب لها صوره. هذه البنات عندها الطراسه، هذه الطراسه ديال الاخت سميه. شوفوا لي تبارك الله عامله داكشي authentique، هادشي كيحمقني. الصيفية هنايا كندوزوها، عندها هنايا مقعد راه فاينه كاين، وهذا السطح البنات راه ما هي لا فيلا لا jardin لا حتى شي حاجة. افتح لي الماء، كتحمقني انا هذه ملي كتكون مفتوحة كتفتح الماء هذه الخاصة. ها باقي ما مركبش prise اختي، هذيك خصك تركب له. مادام انا هنايا هذه prise عاد تركب له باش نسمع داك الصوت ديال الماء والصوت صافي ولا عليك. وهاي ملا هيدا شوفوا ليا ما شاء الله التاويل البنات تغلب التجارة، ماشي الانسان حتى تكون عنده الفيلا او لا حتى تكون عنده السرايا، عاد هو غير السطيح عامله في هاد الورد. وحتى الزوج ديالها ما شاء الله تبارك الرحمن كيعجبو هاد الشيء ديال النباتات. ها هي السقاية عندها وحده هنايا الشجيرات. اليوم نعمل لكم جولة في السطح ديال اختي، والله العظيم الا فرحانة وما قداني فرحه بحكم الوالدة صبحت اليوم الحمد لله مزيانه. والراجل اختي ملي شافها قال لها. كنشوفك اليوم احسن من البارح والبارح، وهذه دابا اسبوع، حيت هما اللي عارفين الحالة ديالها كيف كانت. الله يشافي الجميع. شوفوا لي اختي الفلفل سميه، هاد فلفل فلفلات واش حارين ولا ماشي حارين؟ حارين. ثلاثة د الفلفلات. هذا هو غادي ندخلو. لا، نصور يمك دابا ملي جيتي تما. شوفوا ليا عبد الرحمن صافي وقف باش يشوفك، باش يتعرفوا عليك المتتبعات ديالي. اش هذا هو عبد الرحمن، هذا هو عبد الرحمن. اختي كتوجد لنا الغدا وهي حتى هو البنات مريض كاملين كاملين، لا خوتي ولا الام ديالي كاملين بهذا بأفت. علاش؟ stress كاملين تا هما مسكنات stress. او انبوس الزين ديالي الكبيده ديالي، ربي يحفظهم. هذا هو كاملين توحشوا ميرفات، كيقول لك فين هي ميرفات؟ ها؟ علاش ما جاتي؟ علاش ما جبتها؟ ماشي ما جبتها، هكذا كتاب حتى الصيفية ان شاء الله وتجي معانا ان شاء الله. هذا هو الحبايب ديالي، غادي ندخلوا نتغداو. الوالدة عطيناها بطبيعة الحال تغدى، وانا خوتي غادي نجمعوا عاوتاني شوية الطاقة لان الناس كيجيو عندنا. هي كتحشم هذه بنت اختي الزيونات ديالي، خليتها ستيت وشوف سبحان الله دابا طواله. الله يعطيك شيخ. مالك اختي؟ اوف اوف اوف. المهم هذه بنت اختي، شوفوا لي هذه عاوتاك ريحه بالزوينات ديالي، غادي نقدمهم لك وحده وحده. في الصباح انا نبكي وهي تبكي، انا نبكي وهي تبكي. الله يرضي عليهم والله ينجحهم. انبوس شوفوا الكبيده دابا، واخا ما تعديها شوية جدا غير راه سلم عليها، سلم قول لها. كنبغيك بزاف، توحشتك، خسر ما جيتيش بحق. هاد المرة نتوما اجوا، نتوما إن شاء اجوا عندي لتركيا، نساريكم كاملة من اسطنبول، انطاليا، انقره. سميه مرحبا بك. ربي يخليك الزين. يا مريم كتغسل القشوع كما العاده. المهم اليوم الغديوه غتكون على هذا الشكل. عملنا انا البنات، ماشي انا اللي عملت في الحقيقه، السلطة وفريت، ايوا والسلطة ديال الخضر، وهنايا الدجاج. قبل علينا اختي. اويلي على عنقبل عليك العائلة، تقولش هاد الهضره. الطبيب نمشيو ونجي دابا غير كنقليو. شو ما تقولش هاد الهضره. المهم زيونه. ما تقولش هاد الهضره، قابلين على التراب نتوما ضربتو تماره، هاي سمحوا لنا والله العظيم. ها هي واحد سلم سلم سميه. المهم الوريدات حنا تغدينا ارتحينا، غادي تشوفوا معايا شكون جا معنا الضيف. جات مرات عمي وبنت عمي وبنت بنت عمي، شكون اخر؟ فضيلة معانا. ايوا مع دابا الاخت ديالي قالت لي كل واحد كيجيو بوحديتهم، الناس كيجيو بوحديتهم. كتعمل هذا عندها الحلوة، كتعمل الطبيصل باش الحلوة ما تهادكش، ما تخربقش مع بعضياتها. ما قلت لها عملتي داكشي تركي. ايوا غادي نجيبو الشاي البريرد ديال اتاي هو اللي توحشتو العيلة. عندك هذاك مزيون داك الطاس هذا ما يكون ماشي نسرقوا لك العيلة. ديه بصحتك. الله يعطيك الصحة. هانتوما سمعتوا، عندك اخر بنات، هانتوما سمعتوا قالت لي ماشي العيلة تقول لي بصحتك ومن بعد ترجع بكلام. ايوا صافي دي واحد هذا، شوفوا لي على هذا تعطيه ليه. حلوة طبق قاقص. المهم البنات هذاك الطبق قاقص وهذا عنديهم معايا، هانتوما شاهدين. ايوا الحمد لله هانتوما دابا كانت الاحوال طيبة ورجعت الفرحة، حمدتك وشكرتك يا ربي. وكان كما غادي تشوفوه انا كنحاول هيدا ننزل لكم واحد الفيديو باش تطمنوا عليا، وشكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم و les commentaires الزوينين ديالكم والدعوات ديالكم. ايوا سمية دابا مسكينه باقا متلوفه. الزيونات الزيونات. ياك بعدا. الكبيده. تفضل شي حداك. الله يرحم انتينا الفون الفون. وقفت مسكينه واحد الوقفه، الله يوفقها مع وليداتها ومع راجلها، يعطيها ما كتمنى. والله العظيم الا اللي كنقولوا ما خلاتنيش يعني نحس بانني ما كايناش. ويوم ما نعيط لها، هي في الطبيب، هي في ambulance، هي في السبيطار. الله يشافي الجميع، الله يشافي الجميع. سلوى سلوى من بعد، بنوتة سلم، مريم فضيلة سلم، العيلة تخلعوا كنقول لهم. هو اختي بلاتي نقيسو باستيلي دم المغرب. قال لك توحشتو، فين هي اللينكوا؟ العيلة علاش ما شريتيش؟ اللينكوا ما جبنا، ما جابوش اختي اللينكوا. صافي، اذا المهم نديو هذا نقيسو. بسم الله، يلا. لا انا ما تعطينيش يا اختي التفصيل، شكرا، merci beaucoup. طلعت شكون طلع الرغوه. عندي الدراري زيد عندي. زيد عاد اللي تيفل. ولا سمية صغي خاوي. كون اختي رجع اتاي براد، ماما قالت لي لا حول ولا قوة الا بالله. الوالدة اتاي صحراوي كخصو ها شوية بدات الرغوه كطلع. بدا كيطلع سمية. هاتي زيد واحد جوج دم مرات. ما تقلقش. سمية مزروبه. هو هذا كشكوش غزال. ايوا دابا نعملوا الصابون واللي خيار. المهم الوريدات ديالي، خليت الفيديو كيتشارجا، الضياف مشاو في حالهم. عبد الرحمن، عبد الرحمن كيلعب. غادي نطلعوا نشوفوه البنات شنو كيعملوا. اذا كاينه قصاره، مسكينه بنت اختي طلعت شنو ها وحده عامله لنا البنات العشاء خفيف، حنا شربنا الصفة ديال الحوت هذه شبره. ملي شافتني طلعت كنصور حيت ما مسالتيش، مسكينه شبرت هذه وقلباتها، شو تخلعت. المهم سخونة العيلة، بلي ما تحرقتي شي من يدك. علاش كتهرب العفريت؟ ها اذا هذه اللي طرطقت لك في يدك، ها هي عليها. المهم وهنايا غير نطيب لنا العشاء، غادي نتعشاو. هما bir çalışma خلاوها توركه، هما bir çalışma. دابا عاد تشوفوا حالنا البنات غاد كتضحك، الحمد لله والشكر لله. وخوتي نتا حيت عاوتاك كيموتوا بالضحك. المهم يعني خدامين بمعنى الكلمه، زعما عاد قصروا اليوم، ما غادي ما كيخلونيش يا اختي ننعس. اليوم غادي نصبحوها، غنعملو parti ديال pijama partisi كيقولوا لها في تركيا. اخبارك هدار؟ عرفتوا pijama partisi؟ يعني البنات كيعملوا بيجامات وكيجلسوا هذه التركية والزرع. قسم ان شاء الله، قسم جدي عنها كاين قصاير دابا. اجي هذه واش شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ انتينا ما بانتيش في الصباح. لا بانت. بنتي. المهم الزوينات ديالي، ها هي هذه شنو اسمها؟ غزلان. غالية. انا كنهضر عليك انت. لا اجا غزلان، هذه رانيا وهذه غزلان، الحبايب ديالي. كنحبكم. خليك لينا خالتو ديالنا غزلان، خليك حتى فوق راسنا. حتى انا الغزالة. كنحبكم ونموت عليكم. اليوم معايا. هانتوما وصلتوا للطاوله ديالي، ما تفوتونيش يا العيلة، يهديك الله. المهم حنا اليوم النهار كامل هيدا كي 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 كي، الحمد لله، اللهم ديمها. نعمه واحفظها من الزوال، لان حتى الضحك واحد النعمه. امين. الله يحفظ يا ربي. وحصلنا الشرف من ندخلوا معاك. اسمع، حصل لهم الشرف يدخلوا معايا في القناه اللي كتقولوا المتتبعات ديالي. كنقول المتتبعات ديالها ديال خالتهم. يلا. تابعوها ودعموها بال like هاي هاي. والكومونتيرات. ما تنساوش ال like والكومونتيرات عافاكم. يعني كتعمل اكثر من الجهد ديالها باش تعيشوا. باش تعيشوا معنا الاجواء ونعمل لكم فيديو في المستوى. ودابا اليوم ما تديوش، دابا مؤخرا هاد الفيديوهات هادو ما تديوش عليهم، لان شوية كاين التوتر وكاين الفرح. ان شاء الله من دابا فوق غيكونوا فيديوهات زوينين. وعاد كتعجبك كتصور بكل كما هي. يعني بكل تلقائية. يعني كما هي الحاجة معاوطه، هي الحاجة هذه كتوصل عليك. كنت غادي نحقق، طلعت وشبرت طلعت دابا كنصور وهي كتقلي تركيه، حتى جبرت كنشوف غير داك الغطاء يطلع في السما. المهم الحبايب ديالي، كما العادة كنقول لكم شكرا بزاف على الدعم ديالكم والتعاليق ديالكم اللي كتحفزني وكتكون فوق القلب ديالي بحال واحد المرهم باش كنخرج معكم فيديوهات بحال هيدا. كنبغيكم وكنحماق عليكم، احبكم في الله، والى الفيديو القادم ان شاء الله.